السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم بواحد الفيديو ديال واحد الضريس، هانتوما تبعوا معايا. بسم الله على بركة الله، غنبداه معاكم ضريس ديال ايد البراد. ايوا هانتوما تبعوا معايا الفيديو. غنجي لهاد العوينة ونضرب البرا ونجو نلوي جوج اللويات. هانتوما نجي تاني لهاد العوينة اللي هنا ونضرب البرا. ايوا تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير. نجي هنا تاني حدا هاد العوينة اللي حداها ونضرب البرا، ونجي لهاد العوينة هادي اللي حداها ونلوي جوج لويات، ونجي لهاد الرويس هذا ديال هاد الضريسه ونضرب البرا. ها نتوما ها دابا هكا نضرب هكا، نجي لهاد العوينة ونعاود ندير سنينه اخرى. كتجي على هذا الشكل. دابا غنجي لهاد العوينة ونضرب البرا، ونجي لهاد العوينة ونضرب البرا. غنجي نخلي واحد المسافة ونضرب البرا عاوتاني. هانتوما نجي لهاد الرويس هذا ونضرب البرا. غنبدا ندير الحبكة دابا. حيد رجليك غضربك البرا. غنبدا دابا نحبك. هانتوما ندير الحبكة. هانتوما زكاي ماما زكاي، ندير هكا حتى كتجي ستريسه على هذا الشكل. غنجي دابا هنا ونضرب البرا. ثاني حداها ونضرب البرا، ونجي هنا عاوتاني ونضرب البرا. هذه هي، وهذه دابا غندير فيها جوج لويات هكا، نزيد تاني هكا، ونزيد هاد اللويه، ونجي تاني لهذا الرويس هذا ونلوي، ونجي لهاد العوينة ونلوي جوج اللويات، ونجي لهاد العوينة ونضرب البرا تاني، نجي لهنا هانتوما، نجي هنا عاوتاني وندير جوج لويات، نجي لهاد السنينه اللي حداها ونلوي جوج لويات، نجي هنا عاوتاني نلوي جوج لويات. هانتوما نبقى غادي على هذا الشكل هذا. انا راح ندرتو في القب مزاحم شي شوية. هانتوما نجي تاني لهاد العوينة هادي ونضرب البرا هكا. دابا غنبدا نحبك في هاد جوج خيوطه اللي خليت. هانتوما راه ساهل هاد الضريس هذا، راه كيطلع زوين وشيك في نفس الوقت. هانتوما كيجي على هاد الشكل، راه كيجي رائع بزاف، كيجي مميز. هانتوما غنزيد دابا معاكم واحد الوحيدة اخرى هنا. هانتوما غندير ليها هكا. وندير هكا اللويه. نتوما راه كيجي على هاد الشكل، راه كيجي رائع بزاف. نتوما شوفوا كيفاش تيجي، راه كيجي على هاد الشكل هذا. وانتم دابا غندير التشويكه، شوفوا معايا. غندوز الحرير من هنا. السقلي ديالي هانتوما غنجي لهاد العوينة دابا ندير واحد الطريسه هكا. هكا غتجي على هاد الشكل هذا. ندير غنحيدها، غنقطعها بالمقص. درت خطأ. طاح لي الخيط من البرة. هكا كندير ليها هاد السنينه، نجي لهاد العوينة الاخرى وندير سنينه اخرى. هانتوما ندير هكا. نتمنى الشرح يكون واضح ليكم. نجي دابا هنا لهاد العوينة ونضرب هذا هكا، ونجي هنا لهاد السنينه هنا وندير هكا. غنحبك دابا. هانتوما كنتمنى التصوير يكون واضح ليكم. هانتوما بهذا الشكل هذا. دابا نجي هنا ونضرب البرة. هادشي الطريسه ديالي هكا. دابا غنجي تاني هنا نضرب البرة ديال هاد السنينه عاوتاني، وندير سنينه، وغنجي هنا ندير سنينه، نجي تاني هنا وندير سنينه هنا هاد الشكل هذا. هانتوما كنتمنى تكون شرحت لكم مزيان. التصوير على قد الحال، قبلوا علينا وما تنسونيش من الدعم ديالكم. هانتوما يجي على هاد الشكل هذا. نحبك دابا هكا على هاد الشكل. على امك الخان. نضرب البرة هكا. وهانتوما النتيجة ديال هاد الدرس هذا في كيفاش كتجي في الاخير. كيجي على هاد الشكل، راه كيجي زوين في الجلابه ولا قفيطين، راه تيجي رائع هاد الدريس هذا. وفرجه ممتعة، والى فيديو قادم ان شاء الله.